انا اتخطر سنة 60 جاي اصلي بالحرم النبوي الشريف، وكنت اجهر شوية بالقراءة، وياي زميل كان جاي الى الحج، كان يضحك هذا خلال صلاتي، انا ما اعرف ليش يضحك. لما خلصت نبهت وراي صفوف، شفت 5 بدو مهتمين بي، 5 صفوف، هو تبين يعاين ذولا ويبتسم. ما كدت افرغ من الصلاة، اجى لهم واحد من ذولا الامرين بالمعروف، لازم قال لهم تسويتوا ليش تصلون ورا هذا؟ مو هذا شيعي، ليش تصلون ورا؟ قوموا بالتعبير. الحقيقة ألمني انا، هذا هو ألمني. امسكت، انا كنت لابس شفيه، ما لابس هاي ملابسي، امسكت منها، انت تعال، انت سمعتني اقرا غير القران؟ قال لي لا. قلت له شفتني متجه لقبله غير قبله المسلمين؟ قال لي لا. قلت له شفت عندي منافي من منافيات الصلاة اذا تعرف المنافي؟ قال لي لا. قلت له لا بحلقك بعير، انت ليش تقول لهم تعالوا وخروا؟ ليش؟ ها؟ ليش فرق؟ مو انا في مكان جمع رسول الله فيه المسلمين.